السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده هنتكلم عن الباترن الخامس اللي موجود معانا، اللي هو بروتوتايب. طيب، قبل ما نخش في البروتوتايب ونشوف البروتوتايب بيقدم لنا ايه وايه التعريف بتاعه، خلينا نبص على الكود اللي معانا كده بشكل سريع عشان خاطر نقدر نفهم ايه المشكلة اللي بتخلينا نتطرق ان احنا نروح للبروتوتايب. طيب، اول حاجه البيزنس في الاول جه قال ان احنا عندنا فواتير وعندنا تمبلت للفواتير اللي موجود عندنا، ان احنا عندنا في كل فاتوره في اسم الكاستمر اللي موجود عندي، وفي عندي الهيدر والفوتر والضريبه والايتمز والنمبر بتاع الفاتوره والديت. فده الشكل العام للفاتوره معايا. فاحنا بنعمل الفاتوره دي واحنا بننشئ فاتوره جديده. لو انا بقدم له خدمه وهو بيطلب الخدمه اول مره، بروح انشئ له الفاتوره بتاعته. وبعدين جه قال لي بعد كده ان احنا هنعمل جوب كل شهر. الناس اللي بيبقى عليها فواتير هنقدر ان احنا نبعت لهم الفواتير بتاعتهم عشان خاطر يدفعوها. طيب ممتاز. انا جيت عملت الكرييت، وجيت هنا في الكود اللي معايا جيت عملت فور اتش، قلت له فار كاستمر ان كاستمرز. جبت الكاستمرز الموجودين عندي كلهم، والكاستمرز دول متقسمين عندي تايبس على حسب الفواتير بتاعت كل كاستمر فيهم. طيب، لو الكاستمر تايب نوع الكاستمر او نوع الفاتوره اللي مشترك فيها الكاستمر ده، لو هي سبسكريبشن، بعمل نيو انفويس وبديله الكود اللي قدامي اللي هو الكاستمر دوت كاستمر نيم والهيدر والفوتر والضريبه والايتمز وباقي تفاصيل الفاتوره. تمام. برجع تاني بقول له else if لو الكاستمر دوت تايب ايكوال كاستم، لو الكاستمرز دول نوع الفاتوره بتاعتهم مثلا كاستم، باجي اعمل برضو var new invoice وباجي اكمل الكود بتاعي نفس الكود اللي فوق، بس متغير ان الكاستمر نيم وعندي اللي هو رقم الفاتوره والايتمز بتاعته. طيب تمام. فهنا في بعض الحاجات اللي بلاقيها متكرره معايا. لو الضريبه مثلا، احنا هنا الضريبه معموله مختلفه 18 و15. لو عندي مثلا الضريبه والفوتر والهيدر، الحاجات دي كلها متكرره او موجوده بشكل ثابت في الفاتوره او في التمبل بتاع الفاتوره اللي موجود عندي. فانا هنا لو هو جه كمان قال لي ده احنا عندنا 3 4 انواع من الفواتير كمان، فانا جيت هنا كل مره else if وعملت الكاستمر تايب ايكوال مثلا اي نوع تاني، وادي له نيو انستنس من الانفويس وبكرر نفس الكود بنفس الطريقه تاني. طيب، جيت انا هنغير الشكل بتاع الهيدر او شكل الفوتر اللي موجود عندي بتاع التمبلت بتاع الفاتوره. طيب، انا هنا مضطر ان انا اروح اغير في الكرييت انفويس اللي هو بينشئ الفاتوره للناس اللي مشتركه اول مره، ومضطر ان انا اغير الفاتوره في المكان اللي هو في الجوب اللي موجود عندي اللي هو في الكود دون. محتاج ان انا اغيرها في كل الاماكن اللي موجوده عندي دي. طيب، اذا التمبلت اللي موجود عندي اللي فيه تكرار بالشكل ده، لو موجود عندي منتشر على مستوى السيستم في كذا مكان، محتاج ان انا اروح اغير الهيدر والفوتر في الاماكن دي. احنا فهمنا كده ايه اللي حصل معايا. خلينا نبص نشوف وات از بروتوتايب باترن. ايه هو البروتوتايب؟ الديفينيشن بتاعه بيقول is a creational design pattern that allows you to create new objects by copying existing ones instead of building them from scratch. طب يعني ايه الكلام ده؟ يعني ان انا ممكن اعمل كلون للاوبجكت بتاعي او الاوبجكتس اللي موجوده عندي، ممكن اعمل لها كلون بدل ما اروح انشئ الاوبجكت فروم سكراتش من الاول تاني. طيب، بعد كده بيقول لي it is useful when object creation is expensive or when you want to avoid repeating the same initialization code over and over. بدل ما انا اكرر كل الحاجات اللي في الانيشاليزيشن اعمل منها كلون، وبدل ما اكررها كذا مره، لا انا بحطها في مكان واحد في تمبلت واحد واقدر استخدمها بعد كده، زي الشكل اللي موجود عندنا اللي دايما بيبقى موجود في الكتاب بتاع الدايف ديزاين باترن. ان هو هنا واحد قاعد بيعمل الروبوت من اول وجديد، جايب المفكات وجايب كل حاجه عنده عشان خاطر ينشئ الروبوت من جديد. على العكس من الصوره اللي موجوده عندي هنا، انا عندي موجود روبوت معين باخد منه انستنس او باخد منه نسخه او كلون وبقدر اكرره عندي بالشكل ده. طيب، هنا الكلاس دايجرام كل اللي انا عملته، الكلاينت بيعمل كرييت انفويس، بينشئ الانفويس عندي حاجه اسمها اي بروتوتايب، فيها ميثود اسمها كلون. الكلون دي بيمبلمنت الانفويس كلاس اللي موجود عندي، والانفويس ايتم بيمبلمنته الكلون، وبيجي في الكلون يعمل نيو انستنس للكلاس اللي موجود عندي، ان كان الانفويس او الانفويس ايتم. عشان الصوره توضح للناس بشكل اكبر، خلينا نشوف الكود اللي معانا ونوضحها للناس. انا عندي الكود اللي موجود معايا، عندي هنا الانفويس فيها الكاستمر والهيدر والفوتر والتاكس والتوتال والديت والنمبر والانفويس ايتم. وعندي هنا برضو في الكاستمر موجود فيه النيم والتايب
وعندي الانفويس ايتم فيها الديسكربشن وفيها البرايس. طيب ممتاز جدا لحد هنا. انا بقى عشان خاطر انشئ الفواتير اللي احنا قلنا عليها ان هيبقى عندنا في كلون اقدر اخد منه، من الكلون ده اخد منه الداتا اللي هي تكون ثابته، واقدر اغير على الكلون ده بدل ما ابني الاوبجكت بتاعي فروم سكراتش. طيب خلينا نبدا باول حاجه ان انا اعمل هنا نيو كلاس اسميه اي بروتو تايب انترفيس، اسميه اي بروتو تايب. الانترفيس ده هيكون في ايه؟ اقول له هنا بابليك انترفيس، اقول له هنا ياخد عندي جينيريك فاليو، وهاجي هنا اقول له ريتيرن جينيريك فاليو، اقول له كلون. طيب ممتاز جدا لحد هنا. هاجي عندي في الانفويس هقول له امبلمنت الاي بروتو وادي له الانفويس الاي بروتو، وادي له الانفويس بتاعتي اخليه يرتيرن الانفويس. طيب جميل جدا. هنا هخليه امبلمنت كلون. هاجي هنا في الكلون اقول له ايه بقى؟ اقول له هنا ريتيرن، اقول له ريتيرن نيو انفويس، وهرجع البيانات اللي موجوده عندي اللي هي اول حاجه الهيدر، اقول له ايكوال ذس دوت هيدر عشان خاطر اخلي الداتا اللي موجوده في الانستنس الاساسي اللي انا باخد منه كلون تفضل موجوده معايا وانا باخد الكلون، ما تضيعش مني. تمام. اجي بعد كده اقول له فوتر، واقول له ذس دوت فوتر، بعد كده اللي هو التاكس، بعد كده الديت اقول له ذس دوت ديت، بعد كده النمبر، واخر حاجه الايتمز اقول له ايكوال الايتمز دوت سيلكت زي ما هو مكتوب عليه كده، سيلكت الاي ايكوال نيو انفويس ايتم والديسكربشن والبرايس، عشان خاطر عندي الايتم ده هو عباره عن لسته. لو انا حطيت في الانفويس لسته من الايتم المفروض يكلون الايتمز اللي جوه الانفويس نفسه ويجيبها لي مع الكلون، ما يجيبش ايتم واحد. طيب تمام. هاجي بعد كده على الانفويس ايتم هخليه برضه امبلمنت من الاي بروتوتايب من انفويس ايتم، وهاجي بعد كده اعمل الكلون اللي موجود عندي. طيب هاجي هنا اقول له ريتيرن نيو انفويس ايتم، وهرجع نفس البيانات اللي موجوده عندي الديسكربشن والبرايس. طيب خليت عندي هنا الكلاسز اللي موجوده عندي الانفويس والانفويس ايتم، اقدر ان انا اخد منهم كلون من الانستنس او من الشكل الاساسي اللي موجود عندي او من التمبلت اللي موجود عندي. انا بقى احنا قلنا ان احنا عندنا 4 انواع من الفواتير اللي موجوده عندي او الخدمات اللي موجوده عندي. هاجي هنا اقول له نيو كلاس اسمه انفويس تمبلت، اخليه هنا بابليك واخليه ستاتيك، مش محتاج ان انا اخد منه نيو انستنس. هاجي بعد كده بقى ايه اللي موجود ثابت عندي، اقول له برايفت ريد اونلي، في عندي string الديفولت هيدر تمام. خلينا هنا public static string default تمام، واقول له هنا private static default برضو footer، ويجي عندي private static اللي هو default text number اللي هو بيساوي 15%. تمام. اخد بس البيانات تخزن عندي هنا واخد الفوتر اللي موجود عندي. طيب تمام جدا. هاجي بعد كده بقى اعمل اول مثال موجود عندي اللي هو السبسكريبشن. هقول له هنا public static ارجع انفويس، واقول له هنا اول حاجه موجوده عندي اللي هي السبسكريبشن، وهرجع منه نيو انفويس. اقول له اول حاجه الهيدر رجع لي الديفولت هيدر، وعندي الفوتر رجع لي الديفولت فوتر، والتاكس هيرجع الديفولت. في نفس الوقت الايتمز عندي تبقى ايكوال نيو ليست اوف انفويس ايتم، واديله الايتم اللي موجود عندي اللي هي نيو انفويس ايتم، هقول له الديسكربشن والبرايس. طيب ممتاز جدا. هنا كده خليت الخدمه دي وليكن ب 1000 جنيه مثلا، وهنا مونثلي سبسكريبشن دي اسم الخدمه اللي هي مونثلي سبسكريبشن. طيب هاخد منها كوبي لبقيه الانواع. هاجي بعد كده اول حاجه موجوده عندي السبسكريبشن هنا سبسكريبشن. خلينا هنا بعد كده الهوستنج، وبعد كده موجود عندي بعد الهوستنج الكاستم، وبعد الكاستم اللي هي بند. طيب هنا في الهوستنج هنا هخليها هوستنج سيرفيس، وهنا هخليها هقول له كاستم ديفلوبمنت
تمام. وهنا هقول له هنا سبسكريبشن و كاستم ديفلوبمنت في نفس الوقت اللي هي الهوستنج. 3 خدمات اللي موجوده عند ده الهوستنج 1500، وهنا ده 2000، هنا 1000 هوستنج. الهوستنج ب 1500 والكاستم ديفلوبمنت ب 2000. تمام. يبقى هنا موجود عندي الاربع تمبلتس من الفواتير اللي موجودين عندي. طيب عشان خاطر اقدر استخدمهم خلينا نشوف في البروجرام كلاس. لو انا جيت هنا انا عندي اوتبوت كنت مجهزه، خلينا نعمل له ان كومنت. هنا في الاوتبوت عندي انا عندي لسته من الكاستمرز، عندي اللي هو الكلاينت A وكلاينت B وكلاينت C وكلاينت D كسيميوليت ان احنا جايبين الكاستمرز دي من الداتابيز. تمام. وجيت عندي هنا لفيت على الكاستمرز دول، قلت له فور اتش، قلت له فار ان الكاستمرز هيلف على كل الكاستمرز اللي موجودين عندي. وهنا هاخد الانفويس تمبلت، قلت له الكاستمر دوت تايب سويتش، ان لو الكاستمر اللي عندي التايب بتاعه لو سبسكريبشن او كاستم او هوستنج او باندل، هيروح يجيب التمبلت بتاعه اللي هو انفويس تمبلت دوت سبسكرايب اللي احنا كنا مثبتينهم هنا وعاملينهم ستاتيك. هيجيب كل تمبلت من التمبلتس اللي موجوده عندي، وكل تايب موجود عندي هيجيب التمبلت بتاعه. طيب ممتاز جدا. هاجي بعد كده اقول له فار انفويس، هقول له تمبلت دوت كلون. هنا بقى الفكره كلها في الكلون ان انا هنا ما جيتش عملت نيو انستنس من الانفويس كامله ودخلت كل البيانات كامله ودخلت الهيدر تاني ودخلت الفوتر تاني ودخلت مثلا الضريبه تاني واي حاجه ثابته موجوده عندي. لا، انا خدت التمبلت اللي هو موجود عندي اللي احنا كنا عاملينهم اللي هم في الانفويس تمبلتس، وجيت خدت منه كلون. تمام. وبعد ما خدت منه كلون قلت له الانفويس دوت كاستمر، دول الحاجات المتغيره، والنمبر والديت، دول الثلاث حاجات اللي متغيرين عندي، لكن بقيه الحاجات الخاصه بالانفويس نفسها هي موجوده ثابته عندي. فخدت منها مجرد خدت منها كلون، مش كل مره هروح اعمل انستنس جديده. تمام. فانا هنا وفرت عن نفسي ان انا التايبس بقت موجوده ثابته عندي. لو انا في كل مكان عندي في الابلكيشن محتاج ان انا التايبس اوف انفويسز دي، هعمل نفس الكود دون على حسب السويتش، على حسب كل كاستمر والتايب بتاعه سبسكريبشن او هوستنج، هجيب التمبلت واضيف عليه البيانات اللي انا محتاجها بس، لكن البيانات الثابته هعمل لها كلون. فهو ده اصلا يعني هو ده البروتوتايب. طيب عشان خاطر نشوف الاوتبوت اللي عندنا، انا هنا عملت فورتش كده على الناتج اللي طلع لنا. هنجيب الانفويس نمبر، اول حاجه هجيب الهيدر، وبعد كده الانفويس نمبر والكاستمر والديت، وهجيب الايتمز اللي هو مشترك فيها، واجيب الضريبه والتوتال، واجيب عندي الفوتر. طيب لو انا جينا بصينا هنا الاوتبوت، انا ده الاوتبوت بتاعي عشان خاطر نشوفه. هنا انا اول حاجه جيت اللي هو مانثلي انفويسز، وبعد كده قلت له الهيدر بتاعي اللي هو الكمباني وكايرو ايجيبت، وبعدين اديته الانفويس النمبر بتاع الانفويس، وبعد كده اديته الكاستمر والديت والانفويس الحاجه اللي هو مشترك فيها، الايتم اللي هو مشترك فيها، وبعدين التاكس اللي هو ال 15% والتوتال، واديته الفوتر. فاذا دول بالنسبه لي ده وده والتاكس ريت دول ثابتين عندي. فانا لما خدت كلون رحت ضفت البيانات اللي هم الثلاث اربع بيانات اللي هم دايناميك بالنسبه لي، وخليت الحاجه الثابته موجوده عندي زي ما هي. فجيت في كل الانفويسز حطيت الهيدر بالشكل ده هو ثابت عندي. فلو حبيت ان انا اغير الهيدر او الفوتر او التاكس او اي حاجه، هقدر اغيرهم من خلال الانفويس تمبلت اللي موجود عندي. فهو ده البروتوتايب. اتمنى يكون واضح للناس، وان شاء الله هسيب لكم الكود في الديسكربشن، واشوفكم في درس جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.